بسم الله. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أبو أحمد من قناة صلح بنفسك مع أبو أحمد. النهاردة هنغير مع بعض مساعدين غسالة أوتوماتيك. أول حاجة هنفك الخرطوم اللي ورا المساعدين، بنفك عادل علشان ما يضايقناش واحنا بنفك المساعد. وبعدين هنجيب وبعدين هنجيب لقمة 13 أو مفتاح 13 ونحطه من الخابور من قدام، وببنسة ونشد الخابور من ورا مع تحريك الخابور زي ما احنا شايفين كده، تحريك يمين وشمال عشان يطلع معانا بكل سهولة. وكده طلعنا أول خابور. نروح للخابور التاني. وطريقة فك وتركيب الغسالة هسيبها لكم في صندوق الوصف أسفل الفيديو. وبرضك نفس الحكاية، لقمة 13 أو مفتاح 13 نحط اللقمة من قدام، ومعانا البنسة نسحب من ورا الخابور مع تحريك يمين وشمال علشان يسهل معانا تطليع الخابور. وأسباب تغيير المساعدين هو اهتزازة الغسالة عند العصر. لما نسمع صوت جامد عند العصر الغسالة بتتهز، أو صوت بيبقى عالي عند العصر، ده معناه إن المساعدين عايزين يتغيروا. وبكده كنت طلع الخابور التاني، وكده فكينا المساعدين، شلنا المساعد القديم ونحط المساعد الجديد. ونركب الخابور ونرجع الخابور تاني، نظبط الجديد، نظبط المساعد الجديد على الفتحات بتاعة الغسالة زي ما احنا شايفين كده، علشان ونزق الخابور بإيدينا مش بأي حاجة، بإيدينا نزق الخابور. وبكده ركبنا أول خابور. نركب الجنب التاني نفس الحكاية، نظبط المساعدين الجديدة، فتحة المساعدين على فتحة الغسالة عشان الخابور يدخل معانا بكل سهولة. وبكده ركبنا الخابور التاني، وهنروح للخابور هنروح للمساعدين التاني ونغيرها برضه بنفس الفكرة. نحط لقمة من قدام ونسحب بالبنسة الخابور. نفس الحكاية الخابور اللي تحت لقمة 13 ونسحب بالبنسة. وبكده يكون طلعنا الخابور. وهنغير المساعدين القديمة بالمساعدين الجديدة. وكده بنركب الخابور اللي تحت بكل سهولة بإيدينا زي ما احنا شايفين كده.
هنركب من فوق، نظبط الفتحات على بعض. وبإيدينا نركب الخمر بكل سهولة، وبكده يكون غيرنا مساعدين الغسالة الأوتوماتيك بنفسنا. ونرجع تاني الخرطوم بالغسالة برضك بالمفتاح هذا. لو عجبك الفيديو دوس على لايك وشير واشترك في القناة ليصلك كل أخبار القناة، ولا تنسوا الدعاء لنا بظهر الغيب. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.